اتنين توأم ولد وبنت راحوا الشركة يدوروا على أبوهم وقالوا إن هو المدير التنفيذي. موظفة الاستقبال اتلخبطت، وفي نفس اللحظة المدير طلع من الأسانسير. العيال جريوا عليه وحضنوا رجليه ونادوا عليه بابا. مساعده حاول يبعدهم لأنه ما عندوش أولاد. البنت توسلت له، ولما شافها كيوت خدهم مكتبه. قالهم إنه مش أبوهم، لكن البنت أصرت. سألهم عن أساميهم ومصدقش لما لقى اسم العيلة زي اسم طليقته. الولد قال إن مامتهم مصممة مشهورة زي طليقته. سأل عن اسمها، البنت كانت هترد، لكن الولد قال اسم الشهرة، والراجل افتكر إنه غلطان من غير ما يعرف إن أمهم هي طليقته. من 8 سنين الراجل اتجوزها غصب بأمر جده، واتفقوا الجواز يستمر 3 سنين. بعد الطلاق هي مشيت من غير وداع، وهو كان حبها وغضبان جدا، ومعرفش إنها خلفت توأم في السر. العيال جم يدوروا على أبوهم عشان يتأكدوا لو كون أسرة جديدة، ولما عرفوا إنه لسه أعزب فرحه. الوقت اتأخر، فالراجل وصل العيال البيت، وهو بيخبط سمع صوت شبه صوت طليقته، لكن الباب فتح على ست كانت صاحبتها، فسلمها العيال. قبل ما يمشي البنت طلبت وسيلة تواصل، فسجل رقمه على ساعتيها وبسته قبل النوم، وهو اتمنى تكون بنته. في نفس اليوم الأم خرجت بالعيال وسابتهم مع صاحبتها ودخلت الحمام. في الطريق قابلت طليقها، شدها وسألها عن السنين اللي فاتت، وهي زقته وقالت ملوش حق. حاولت تمشي فمسكها تاني. في اللحظة دي العيال كانوا بينادوا على مامتهم. أول ما سمع صوتهم مصدقش وسألها امتى خلفتي العيال دول؟